سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في الفيديو تاع اليوم حبيت نبارطاجي معكم la recette تاع كيكة التمر. هي كيكة شتوية بامتياز، انا كنت درتها في المولد ودركا كي برد الحال تفكرتها وحبيت نبارطاجيها معكم. اول حاجة نجيبو كاس تاع التمر يكون طري، نحيلو العلف bien sûr، ونزيدولو كاس ما سخون ونميكسيوهم مع بعضهم كيما هكا. من بعد في un récipient نحطو 4 عظمات ونخلطوهم مليح بال batteur. هنا ال batteur ماشي obligatoire، يعني تقدروا ديروا ب un fouet برك لكان حبيتو. المهم يتخلطوا مليح les ingrédients اللي هما نص كاس سكر، انا هنا حطيت قل من النص، و d'habitude كي نعود وحدي ما نحطش فيه خلاص السكر. alors الا كان عدتو ما تحبوش الحلاوة ما ديروش خلاص السكر، الحلاوة تاع التمر يعني تكفي. المهم خلطوا مليح حتى يذوب مليح السكر، ومن بعدها حطوا نص كاس تاع الزيت بشوية وانتم تخلطوا. هنايا انا كنت مزربه la vidéo عليها تبان لكم حطيته كامل على ضربه، mais اني كنت نحط فيه بشوية ونخلط كيما هكا. البنات ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire الا كان عجبتكم la vidéo. المهم نزيدو نحطو شوية تاع la vanille. انايا كانت عندي هذه la pâte arôme تاع la vanille، انا نحب هذه خير تجيني قاطعه قوية يعني. المهم خلطو مليح، ومن بعدها نزيدو un pot تاع ال yaourt nature كيما هكا. على بالكم بلي ال yaourt nature كي نزيدوه في les cakes ولا يجيو هشاش وخفاف بزاف، alors نزيدو une boîte. ومادام قلنا كيكة شتوية وفيها التمر ريتو، alors لازمت لها les épices. les épices شوفوا ما تخافوش منهم، جربوها برك وقولوا لي. اول حاجة نديرو النسكافيه. نسكافيه انا درتها هكا directement خاطر même كون ما تدوبليش، انا نحب هكا le goût تاعها الشت يجي فيها هكا نقيطات صغار، معليش انتم لا عدتو ما تحبوهاش هكا ديروها حلوها شوية في الماء وحطوها. حطيت الزنجبيل، الزنجبيل تاني يمدلها goût يهبل. حطوا قريصه ملح والقرفه. كيما على بالنا باللي هادو les épices يمشيو بزاف مع الشتا ويمشيو بزاف تاني مليح مع التمر. شوفوا هي normalement نحطوا لها الكاكاو، mais انا عجبتني بلا كاكاو خير، la couleur تاعها جاية جاتني شغل couleur تاع الكراميل، ما حبيتش ندير لها الكاكاو قوي تبان كلي cake au chocolat وهي ماهيش cake au chocolat. دركا نزيدو هذاك الخليط تاع التمر بعد ما يكون برد bien sûr، نزيدوه ونخلطوه. ونزيدو 2 مغارف ولا 3 تاع الحليب غبرة. شوفوا اللي ما عندوش حليب غبرة في عود ما يدير كاس ماء مع التمر، يدير كاس حليب سخون مع التمر ويخلطهم كيف كيف، c'est la même chose، كل واحد واش عنده. هذه هي normalement la recette، ما فيهاش بزاف مكونات، les ingrédients تاعها كامل كاينين. تمر راهو وقته راهو رخيص، alors profitez وديروها لولادكم، صحية وبزاف بنينه. دركا نزيدو الفرينة. انا حطيت الكاس الاول مع كيس تاع خميره، حطيت le sachet complet، غربلته وحطيته، خلطو مليح وزيدو الفرينة normalement 2 كيسان ونص. نتوما حطوا بشوية وشوفوا دوكا ça dépend حنا كل وحده كيفاه، و la texture تاعها تجي كيما المسكوتشو normal عادي، ما تجيش خفيفة وما تجيش ثقيلة. انا هنا نحرك بلوحه ال batteur معليش. المهم شوفوا la couleur تاعها كيفاه جاتني مليحة، هذوك اللي جات منقطه شوية بهذوك les grains تاع النسكافيه، جات على الكيف. هاني زدت النص كاس، donc حطيت 2 كيسان ونص تاع الفرينة، خلطوهم مليح. حطوها في un four يكون 180 درجه، واحد 20 25 دقيقة تكون طابت. وزيدوا عسوها تاني bien sûr، كي تدخلوا هكا موس ولا تلقاوه ناشف يعني راهي طابت. وال moule تاني ما تنساوش ديروا له الزبدة والفرينه باه ما تلصق لكمش، وديموليوها هكا مليحة كيما خرجت لي تاعي. دركا حبيت نزينها شوية باه تجيني هكا présentable. alors جبت زبدة الفول السوداني ولا زبدة الكاوكاو. حطيت منها شوية باه au même temps تنقص لي في الحلاوه، وزيد كيما على بالنا الكاوكاو والتمر يمشي بزاف مليح مع بعضاهم. Alors étalيتها هكا بشويه، درت هكا une couche رقيقه برك، عدلتها هكا مليح بالمغرف. والتمر اللي نزينو به من الفوق يكون هكا شوية حاكم روحو و en même temps طري، يعني ما ديروش هذاك اليابس خلاص. قسمتهم كامل على النص ودورتهم كامل هكا، ستفتهم، عدلتهم كيما هكا راكو تشوفوا، وزدت هكا حبيبات جوز باه نزين بيهم. ومن الفوق تحبوا ديروا صوص تاع كراميل تخدموها في الدار، ولا ديروا كيما انايا. انا هنايا راني قاعدة ندير في العسل التمر. تقدروا ديروا تاني دبس التمر، بصح يجي foncé، انا ما نحبوش بزاف خاطر ما تجي la couleur تاعو قاويه، يجي presque noir، donc نحب هذا خير، عسل التمر. Sinon même بال caramel تاني تجي مليحه، واش هو كيما على بالنا ما تجيش صحية بزاف. L'essentiel، شوفوا، الا كان عدتو حابينها صحية 100%، انا نديرها بلا فرينه، بلا زيت، بلا سكر. قولوا لي نعاود نديرها لكم une façon واحدة اخرى تكون 100% صحيه. وهذه هي la recette تاعنا تاع اليوم، خلصناها. هنايا حبيت ن partager معكم شوية الاجواء تاع المولد كيما درتها هذه في المولد. درت الطمينه تاعنا تاع الغرس تاع قسمطينه، حنا نقولوا لها طمينه الغرس، وهذيك جربت الطمينه تاع les Algérois تاع السميد الجوزيه، وهكا شويه. L'essentiel، جوزنا هكا وقت مليح مع la famille وخلاص. المهم، لكان عندو عندكم des questions ولا كاش ما حبيتو تسقسي ولا ما فهمتوش حاجة ولا، خليو لي commentaire ونجاوبكم كامل. وما تنساوش تاني ديروا لي j'aime و commentaire وت abonniو لي في la chaîne باه هكا تشجعوني باه ندير d'autres vidéos. وهكا نكون وصلنا للاخر تاع la vidéo. نشوفكم المرة الجاية ان شاء الله. À la prochaine، تبقاو على خير، bye bye.